السلام عليكم. جيسبر راكم معايا اليوم غادي نبارطاجي معكم قاعده خفيفه في البالكون. خليكم تسمعوا شويه تشوفوا فيديو شويه بحال كما على بالكم ما رانيش نهبطوا في هاد لا بيريود تاع كورونا. هنايا شربت قهوه زيت، كان حال شباب شميسه. ابري دخلت الكوزينه باش ندير العشاء. دونك درت بيتزا كما كنتو، جات خفيفه، العجينه جات بنينه وحاجه تاع الدار تقعد خير تاع برا، متعرفيش باش صانعينها ايتو. فوالا درت واحده كبيره ودرت هكا دي ميني، بون يسون با ميني شويه فوالا نبدو. عندنا نحتاجو كاس ونص تاع ما يكون ما دافي، عندنا مغرف سكر، مغرف خماره، وهذيك اللي راهي منا لحظه. نخلطوهم غايه حتى لي تتفاعل لنا الخماره مع السكر. ابخي نزيدو نص حبه تاع بيض والنص الاخر نخلوه بور لا دوغور. نزيدو تاني الزيت، عندنا 3 مغارف، 3 cuillères à soupe d'huile، ونميلونجو غايه ونزيدو 1 verre de farine، كاس تاع فرينه. هي اونتو نديرو 3 كيسان ونص، مي سا ديبون لا فارين. كيما انا درت 3 وشويه، ميم با ما كملتش هذاك النص. دونك كل واحد وفرينه تاعه. نخلطوهم غايه. ensuite نزيدو لو دوزيام فيغ ونقلعو لو فوي باسكو يولي يتلاصق من العجينه تيبس. انا غادي نديرها في البيتران، مي افون باش نعرف شحال خاصها فرينه وشحال ما خاصهاش، دونك نخلطها دابور بيديا. والبيتران سي فاكولتاتيف، اللي عنده يديرها، اللي ما عندهش يدير بيديه نورمال. دونك انا درتها ميم با واحد 5 مينوت هكا. فوالا لا تكستور تولي ليس رطبه، ونخلوها شويه تتلاصق، ما نيبسوهاش، ما تكونش فارمه. فوالا نديرو لها البابي فيلم ونخلوها تخمر بوندون 30 مينوت، نص ساعه ماكسيموم باسكو راها حمان. دروك نروحو لاصوص طوماط. نحتاجو شويه زيت، نص حبه بصل. هذه الطوماطيس انا نرابيها كاع ونديرها في دي غوبلي هكا، نلقاها واجده. ابري كي تتكونجلا نقلعها من لي غوبلي ونديرها في دي ساشي ونديرها في كونجيلاتور. هنا ندبلو شويه البصل في الزيت. ابري نزيدو المغرف تاع الطوماط كونسونطري، حرور، ملح وشويه اير دو بروفونس. ابري انا نميكسيها باش ما نبغيش هذاك البصل هكا يبان. هنا بعد ما اختمرت نهودو لها التخمير ونطلو لي بلاطو تاعنا بالزيت باش ما تسقناش بيتزا. هاودي لاصوص طوماط بيان سور ابري ما بردت، باسكو كون نديروها حاميه تقطع لنا لاباط. طون انا نبغي نديرها بالطون، تبغوا ديروا فيوند هاشي، بولي، سي كوم فولي. عندي دي بوافون، فلفله حمراء وشويه باتي. فوالا قسمت لاباط اون دو، لا بروميير موتي نقيط عليها بيان في لو بلاطو. ابري نجيب اون فورشيت ونثقبها غايه باش العجينه ما تطلعناش. فوالا ensuite نديرو الصوص طوماط، ما نديروش هاد لي بوردور باش ما ينحرقوش، مالغري كو انا خرجت شويه مي بون. ايطالو صوص طوماط. ابري نزيدو الطون، لا غارنيتور كيما تبغوا قلت لكم. هي الفلفله الخضراء تجي بنينه، تطلع كنقو بنين، مي انا ما كاش عندي درت الحمراء تاني جات غايه. والزيتون مشطوش باسكو نخليه تا اون ديرني باش ما شتو كي نديرو في الفور يتكمش لنا. دونك مع التالي هنا درت شويه فرماج وخليت شويه اون ديرني، كي تكون حاميه نديروها.
لا دوزيام موتشي اللي بقات لي تاع الجينا درتها هكا دي بيت بول و بالكاس نديرها في الفرينه ونزير عليهم هكا باش ينحلوا لنا. نطلو لي بوردور بالبيض اللي خليناه اللي درنا نص وخلينا نص وندير لهم لا ميم شوز لا ميم فارس صوص طوماط طون كاع هادوك الصوالح. ابري هادوك لي بوردور نزدت لهم انايا درت لهم شويه سانوج ولا ججلان كما تبغوا. فوالا نزينوهم كما راكم تشوفوا. وهادو جاو بنان صغار جاو محمرين غايه معهم ني ميني بيتزا ني ام طاي ام هكا ولا زدت لهم فرomاج. هاودو قبل ما ندخلهم الفوق وهاودو كيخرجوا حمرين. وهاودي تاني البيتزا الاولى اللي درناها زدت لها شويه مايونيز زدت لها فرماج من كان هكاك حامي بلوتو من كانت هي حاميه ولا بات جات خفيفه كما راكم تشوفوا. الوغ الا عجبتكم لا فيديو ما تنسوش ديروا ابوني واكتيفي لا كلوش. ميرسي.